الحمد لله الذي شرح قلوب العارفين بنور هدايته وزينها بالإيمان وما ألهمها من حكمة. أحمده حمد عارف لعظمته مقر بوحدانيته، وعلى من ختم به الرسالة أفضل صلاته وتحيته محمد المصطفى المخصوص بإظهار ملته على الملل كلها ودوام شريعته إلى آخر الدهر ونهايته، وعلى آله الكرام وجميع صحابته وعلى التابعين لهم إلى يوم الدين بإحياء سنته. المشاهدون والمشاهدات، أهلا وسهلا بكم ومرحبا في حلقة جديدة في برنامجكم في شرف العربية الذي يأتيكم من قناة سلام الفضائية. وفي هذه الحلقة ما زلنا نتناول الورقات العلمية أو البحوث التي كانت في دور اللغة العربية في إريتريا، وما زلنا في هذا البحث جذور الصراع حول اللغة العربية في أريتريا. وهذا الموضوع لأهميته نتناوله قراءة وتفصيلا، لأن هنالك صراع وما زال حتى الآن صراع بين اللغة العربية والحاقدين والمشككين فيها. أولا، اللغة أو اللغات الرسمية في إريتريا. هناك لغتان، لغة عربية ولغة تجرينيا، هذه اللغة المكتوبة. أما الباقي اللغات فهي لهجات، ولكنها في برنامج الحزب الحاكم جعل لها أحرف لاتينية وكتبت لتنافس العربية. وكانت ما يسمى برنامج أو مشروع تعليمي بلغة الأم، وذلك لمنافسة اللغة العربية. ولكن للأسف الشديد هذا المشروع باء بالفشل، وأغلقت كل المدارس التي كانت تدرس بهذه اللهجات المحلية. وكان للغة العربية شرف التفوق في أريتريا. وهنا مسألة اللغة أو اللغات كانت من الهاجس في الأربعينيات، وخاصة فيما يسمى بالبرلمان الإريتري الذي كان في عهد بريطانيا ثم في العهد الفيدرالي. فكان هنالك نقاش حاد على اللغة الرسمية لإريتريا، وحتى الأمم المتحدة حضرت هذا النقاش وأكدت على أن اللغة العربية واللغة التجرينية وهي الجعزية السبائية العربية تكونان لغتين رسميتين للدولة الإريترية. باتت مسألة اللغة الرسمية هي إحدى أعوص الأمور التي أثيرت أثناء مشاورات مبعوث الأمم المتحدة مع سكان أريتريا. فهذا المبعوث جال مناطق إريتريا وكان يتكلم مع معظم المسلمين باللغة العربية، فأكد أن هذه اللغة العربية منتشرة في إريتريا، وذلك في الأربعينيات من القرن الماضي. وفي الواقع ترقب مقدمة القرار في أن يضمن الارتباط بين إريتريا وإثيوبيا لسكان إريتريا أعمق الاحترام والضمانات للغاتهم، لأنه حينما ألقت الفيدرالية الحكومة الإثيوبية فرضت اللغة الأمهرية وحاربت اللغتين العربية والتجرينية، برغم الذين كانوا يدافعون وبما يسمى بحزب اندنة الوحدة مع إثيوبيا. فهذه اللغة أغصيت، لغة التجرينية، فصارت
اللغة الأمهرية هي اللغة الرسمية في إريتريا المحتلة سابقا. ومن خلال عمل المبعوث الإريتري المبعوث الأمريكي أو مبعوث الأمم المتحدة في إريتريا، وجد أن اللغتين التجرينية والعربية راسختان وثابتتان في البلاد، وهي على وعي تام بأن التجرينية هي لغة الغالبية العظمى من سكان المسيحيين أو النصارى، وبأن هنالك كذلك يعني جزء من يتكلم باللغة التجرينية من المسلمين في المرتفعات، وبأن العربية هي لغة طقوس الدينية للمسلمين الذين يتكلمون معظمهم التجري والتجرينية هي لغة حبشية جعزية يمنية فتسمى باللغة الحبشية. وهذا لكنه لا يستطيع تجاهل الرابطة الدينية للعربية، فقال أنه وجد الذين يتكلمون العربية معظمهم يتكلم بلغة التجري أو التجرايت، وهو واع إلى أن الميول الدينية هي عامل هام في هذه المرحلة من الحضارة الأريترية، وبالرغم من أن المسلمين قد لا يستخدمون العربية في أعمالهم اليومية، لكنهم يتعلمونها لارتباطها بدينهم. ونتشرف باللغة العربية، هي لغة الرسول صلى الله عليه وسلم ولغة أصحابه العرب ولغة ديننا وقرآننا والسنة النبوية، ولهذا تؤلف بالنتيجة لسانا مشتركا بين قطاعات السكان. يعني الآن المسلمون في إريتريا لا يجمعهم تفاهم إلا باللغة العربية. لذلك نجد في المسجد الخطبة تكون باللغة العربية، ثم بعد ذلك بعد الصلاة يكون هنالك تفسير لهذه اللغة وشرحها لما يحتاج إليه الناس بلهجاتهم، ويتفاهمون بها رغم اختلاف لغاتهم ولهجاتهم وفقا. هذا استخدم العربية كثيرا كلغة تجارة للبلاد، حتى التجارة كانت تكتب، لأن التجارة كانت مع البلاد العربية المجاورة لأريتريا. ثمة عوامل أخرى تبين اتساع استعمال العربية في إريتريا، فالجرائد مثلا والمجلات تصدر بالعربية كما تصدر بالتجرينية، وذكرنا ذلك في حلقات سابقة. وجود أكثر من 20 صحيفة باللغة العربية من عهد الإيطالي والبريطاني حتى انهيار ما يسمى الاتحاد الفيدرالي مع إثيوبيا. وقد حدثت مشاورات مبعوث القوى الأربعة الكبرى، ثم مشاورات بعثة الأمم المتحدة الأولى، ثم مشاورات هذه البعثة، 3 بعثات لكي يقروا أن اللغة الرسمية في إريتريا هي اللغة العربية، لأنها تتداول بين الشعب الإريتري آنذاك، وكلها بالعربية والتجرينية. يعني حتى الذين جاءوا من القوى الأربعة الكبرى والبعثة الأمم المتحدة وغيرها كانوا يتكلمون بالعربية مع المسلمين ويتفاهمون معهم. يضاف إلى هذا أن التوثيق الرسمي لهذه الآيات ترجم إلى التجرينية والعربية، يعني كل الوثائق التي جاءت من قبل القوى العظمى أو الأمم المتحدة ترجمت إلى اللغة العربية واللغة التجرينية هكذا. وهذا دليل على أن اللغة العربية كانت حاضرة في المجتمع الإريتري من الثلاثينات أو من قبل الثلاثينات من القرن الماضي. ومن المستحيل على المبعوث أن يتجاهل هذه الوقائع، فهذا
المشاورات الرسمية مع السلطة المديرية حول موضوع مشروع دستور أريتريا، القرار 390 ألف 5 القسم ألف الفقرة 12. ماذا يقول؟ أشار المبعوث إلى أن المسألة الثانية، المسألة الأولى كانت هي مسألة العلم الإريتري. ما هو العلم الإريتري الذي يمثل؟ طبعا نحن لا نؤمن بهذه الخرقات التي تعلق في كل بلاد ويموت دونها الناس، وهذه من سياسة سايس بيكو اللعينة. فهذا المثير للجدل هي المتعلقة باللغة أو اللغات الرسمية للمسألة الثانية بعد العلم الأريتري، ورأى أن اللغة التجرينية لم تبلغ بعد الدرجة العالية المناسبة من التطور المناسب للدراسة العليا. وأما اللغة العربية فقد لاحظ أنها مقصورة على قلة ضئيلة تنطق بها في إريتريا، ولكنها لغة الإسلام ومفهومة لدى الكثيرين. فضلا عن ذلك فإن كلا من العربية والتجرينية لقيتا اعتبارا متساويا في تقرير اللجان السابقة التي زارت إريتريا، كما في تقرير اللجنة ذاتها، هذه اللجنة لجنة المبعوث المتحدة. وبالتالي فإن من الخطورة بمكان تجاهل تلك الوقائع، ولم يقترح أن يتضمن الدستور أي نص يحدد لغة واحدة أو أكثر لغة رسمية، وإنما اقتصر على تضمينه نصا يؤكد حماية اللغات المتداولة في إريتريا، وذلك وفق بنود القرار. وإن الزمن والتجربة سوف يكشفان عما إذا كان ينبغي اعتماد العربية أم التجرينية أم كلتيهما كلغة رسمية، وأضاف أنه سوف ينتظر ردود الفعل من البرلمان الإريتري. إلى فاصل قصير ثم نعود إليكم مشاهدي الكرام. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى في برنامجكم في شرف العربية الذي يتناول تاريخية اللغة العربية في أريتريا. ووقفنا عند انتظار هذا مبعوث الأمم المتحدة ردود الفعل من البرلمان الإريتري الذي كان مكونا في ذاك الوقت. فقال كبير المديرين أن ليس ثمة بد من مواجهة الحقيقة، وهي أنه ليس في إريتريا لغة واحدة مقبولة من الجميع، وأنه يتضح بترك أمر تقرير مسألة اللغة للمستقبل لتبرهن أي من اللغتين ستلقى أعظم الأهمية، ولذلك فإنه يوافق على اقتراح المبعوث. قال يؤخر حتى هو يدبر أمرا آخر، ولكن البرلمان أقر أن اللغتين العربية والتجرينية هما لغتان رسميتان لأريتريا. وبخصوص اللغات الرسمية لاحظ المبعوث أنه اكتشف خلال مجريات عمله أن اللغتين التجرينية والعربية كانتا الراسختين بقوة في البلاد، ورغم أن اللغة العربية ربما لم تكن قيد الاستعمال اليومي لدى السكان المسلمين، فإن لها منزلة دينية قوية لديهم. يضاف إلى هذا كله إن كافة مشاورات مبعوث الأمم المتحدة وبعثته كانت كلها جرت باللغتين العربية والتجرينية لأهميتها، وأنه لا يمكن التغاضي
عن هذه الوقائع رغم أنه مستعد للموافقة على عدم تضمين مشروع الدستور نصا محددا يتعلق باللغات، وعلى ترك القرار للجمعية الوطنية الإريترية. نقاط عامة: ما هي اللغات التي يجب أن تكون لغات إريتريا رسميا؟ هنالك لهجات وهنالك لغات، اللغة العربية واللغة التجرينية واللهجات السبعة، بما سمي الآن بالقومية، القومية التسعة. وللأسف الشديد ضمت قومية الرشايدة، وهم مهاجرين جاءوا من الجزيرة العربية، ضموا وصاروا جزء من الكيان الإريتري، حتى يقال أن اللغة العربية خاصة بهم، وهم عرب جاءوا مهاجرين كغيرهم وسكنوا تلك البلاد ومنتشرين حتى السودان إلى أن دخلوا عمق أفريقيا بما يسمى بالرشايدة، ولا يستفاد منهم، الدولة لا تستفيد منهم، المواطن لا يستفيد منهم بما أنه لهم إمكانيات مادية، ولكن للأسف الشديد انخرطوا فيما يسمى بتجارة البشر في الحدود الإريترية السودانية والحدود السودانية المصرية. وإذا ما هي اللغات التي يجب أن تكون لغة إريتريا الرسمية؟ في البداية طالبت الأحزاب السياسية المسلمة بالعربية والتجرينية، يعني المسلمون كانوا أحق الناس، وقالوا ما دام هناك إخوة لنا يتكلمون بالتجرينية فلتكن اللغتان هي التجرينية والعربية. بينما فضلت الأحزاب المسيحية ذات العواطف الوحدوية التجرينية وحدها، بما يسمى حزب أندنت أو حزب الوحدة مع إريتريا، وما زال هذا الحزب مستمر في إريتريا ويدعو الانضمام مرة أخرى إلى أحبابه في إثيوبيا. وبما أنني لا أؤمن بهذه الحدود ولا أؤمن بهذه الشعوبية، إلا أن التاريخ لا بد له أن يذكر، أننا لا نؤمن بهذه الحدود التي شيدت من قبل سايس بيكو أعداء الإسلام لتفريقهم، ولكن هذه حقائق تسجل أن هذه الأحزاب المسيحية أو النصرانية كانت تقف ضد إرادة المسلمين في الاستقلال إريتريا عن إثيوبيا، وكونوا ما يسمى حزب إندنت، وكان معظمه من جواسيس يتجسسون على المسلمين في إريتريا، ومنهم من كان له يد في تحريق القرى المسلمة في إريتريا وهكذا. فإذا هم هؤلاء قالوا اللغة التجرينية وحدها، ومدعية إن العربية هي لغة لا تستعمل إلا للأغراض الدينية فقط، وأنها غريبة عن المنطقة. واللغة التجرينية تستعمل كذلك في الأغراض الدينية في الكنيسة. إذن فلنجد لنا لغة لا تستعمل في الأغراض الدينية سواء كان في المساجد أو في الكنائس. كما وردت وجهات نظر فردية أيضا، منها من رأى بتبني التجرينية والتجرايت وهي التجري الذي ينطقون بها ما يسمى قبائل البني عامر والحباب سواء كان في إريتريا أو في شرق السودان، وهي لغة حبشية جعزية سبعية، في النهاية هي لغة عربية وتكتب بالحرف المسند العربي. وفضلت إحدى الجاليات الأجنبية تبني الإنجليزية، وهؤلاء طبعا الذين ولدوا من الاستعمارات، من بريطانيا، الاستعمار البريطاني أو احتلال البريطاني والاحتلال الإيطالي، فهؤلاء قالوا تبنوا اللغة الإنجليزية لغة ثانية بعد التجرينية. وأخرى اعتبرت وجوب تبني اللغتين المحليتين يضاف إليهما تبني لغة أجنبية أوروبية لمصلحة
النصارى من اللغة العربية، فقد حدث تصلب ملحوظ في موقف المسلمين، فمع أنهم اقترحوا في البداية العربية والتجرينية لغتين رسميتين، فإنهم بعدئذ رفضوا التجرينية، لأنه لم يجدوا تجاوب من النصارى فقط رفضوا العربية وأرادوا أن تكون اللغة هي اللغة التجرينية. ولكن في البداية المسلمون قالوا أن يقترحوا أن اللغة العربية والتجرينية هما لغتان في إريتريا. أما الحزب الوحدوي وهو حزب أندنت فترك الباب مفتوحا للتوفيق، قائلا في مذكراته الخطية أن الوقائع والعقل يحتمان تبني لغة واحدة لإريتريا، لكن مسألة اللغة يجب أن لا تسهم في تفريق الشعب الإريتري بدلا من أن يبين فئاته. فالحزب الوحدوي أو أندنت يأمل بكل إخلاص أن يتم الوصول إلى أسس مقبولة عند كافة الفئات المعنية، وثم أعلن أن يترك مسألة اللغة لتحلها الجمعية الوطنية. إذن هذا كان نقاش في البرلمان الإريتري أو نقاش في الأحزاب التي كانت موجودة في الثلاثينات والأربعينات من القرن الماضي. إذن تحليل مفصل للمناقشات التي دارت في الجمعية الوطنية حول مسودة الدستور، التعديلات التي أجريت على المسودة. يعني عرف إريتريا في الأربعينات أو في نهاية الأربعينات مجلس أو برلمان إريتري، وكانت جرائد تصدر باللغتين أو بأكثر من لغة، التجرينية والعربية والإيطالية والإنجليزية. فكان هنالك وعي سياسي في المجتمع الإريتري، بينما الجيران كانوا في بادية من أمرهم فلم يكن لهم وعي سياسي. إذن التحليلات التجرينية والعربية هما اللغتان الرسميتان. أقر البرلمان الإريتري والجمعية الوطنية على أن تكون اللغة العربية والتجرينية لغتان لإريتريا رسميتان، طبقا للأعراف الراسخة في إريتريا في أن اللغة التي تتكلمها وتكتبها فئات الشعب المختلفة يسمح باستخدامها في التعامل مع السلطات العامة وللأهداف الدينية والتربوية ولكل أشكال التعبير عن الأفكار. إذن الشعب الإريتري تعلم اللغة الإيطالية، وكل الشعب الإريتري معظمه يعرف يكتب ويتكلم الإيطالية، فلتكن الإيطالية هي اللغة الرسمية حتى لا يكون مشاحنات بين اللغة العربية والتجرينية، من ينادون بالعربية والتجرينية. هذه المقالطات جاء بها حزب الوحدة أندنت حتى يفرق الناس. كان المتقدم بالوصية الأولى الشيخ محمد الحسين حلاي من بركة، وبالثاني الشيخ محمد عمر إبراهيم من الساحل. فإذا جذور الصراع حول لغات التعليم في إريتريا، متى كان هذا الصراع؟ هل في الأربعينات أم قبل الأربعينات؟ الصراع مع اللغة العربية صراع دائم آنذاك من الفرس وغيرهم، وتعتبر هذه الحرب حرب دينية على الإسلام، لأن اللغة العربية تمثل شعار الإسلام، والقرآن نزل بالعربية، والرسول صلى الله عليه وسلم يتكلم العربية، وأصحابه الذين أسلموا وكانوا في صحابته هم كذلك يتكلمون العربية. حتى التابعين وأتباع التابعين كانوا يتكلمون بالعربية، إلى أن دخل في دين الله أفواج من العجم، فحصل خلل في اللغة العربية، وبدأت ما يسمى بعلم النحو والصرف وهكذا. فإن المتابع لهذه الدراسة المتخصصة سوف يستنتج
بأن المسلمين في أريتريا ما فتئوا يجاهدون من أجل توطين اللغة العربية المعاصرة في ديارهم واستخدامها في حياتهم التعليمية والإدارية منذ قرون، بينما القوى الخارجية المسيطرة عليهم ظلت تمنع ذلك لأسباب مختلفة. الإيطاليون حينما جاءوا فرضوا اللغة الإيطالية لغتهم، فكانت هي اللغة الرسمية في إريتريا، وحاربوا اللغة العربية وحاربوا اللغة التجرينية وهكذا. ولكن قصدهم أن هي محاربة اللغة العربية وإبعادها عن المجتمع الإريتري حتى لا يفهم الشعب الإريتري المسلم دينه فهما حقيقيا، لأنه بعد عن اللغة العربية. فإذا بينما القوى الخارجية المسيطرة عليهم ظلت تمنع ذلك لأسباب مختلفة منها. فما هو قومي أو ديني أو استعماري وما نشاهده اليوم في إريتريا من قضايا مثل اللغة الأم ما هو إلا إفرازات لترسبات ذلك الصراع اللغوي القديم. إلى حلقة جديدة أستودعكم الله مشاهدي الأعزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.